عجاب عجاب مو صح ولا عجاب والله زمان مش حجاب حجاب مو محجاب ولا زمان صح زمان ونجح بدكم حجاب حجاب بدكم يا ماما ما ينشا بنت النت ابو شك لا لا ولا لا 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 ولا فرعون يا حبيب قلبي هتبقى ظبي يا ليه يا ده انا هوزع شربات على المنطقه كلها لي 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 لي. ولا فرعون جيب هات الشهاده يا ولا حاضر يا اما امي يا ولا بسرعه يا ولا حاضر يا اما هروح بقى ايه احضر الفطار على ما تقوم يا ولا يلا بقى ربنا يفرحني بيك يا رب كده واشوفك جايب العروسه يا رب علشتيني السؤال لا دم جاء فرحانة وبتصحيني بيقول لي جماعة الشهادة والعروس هذي فرح بي يا سادة لو يعرف اللي انا صغير احتمال ان اتفجر من البيت جدا وما عادش نيجي هنا تاني طب انا هعمل ايه دلوقتي الواد محمد هنقول له يتفق معايا ويقول لهم ان انا نجحت وعدي ليلة السؤال دي وبقول لهم بعدين يا سادة سادة يا ولا هيجي محمد هبيجني قدام العمارة دلوقتي عشان لو يعرفوا ان انا صيتها يبقى سنة صدى ومنيلة بنيلة دم بتقول قوم جابلك العروسة ومتنيلة لك الدنيا انت فين؟ على البحر ما تحاول تيجي طب نروح على البحر انا وانت لان المشكلة دي يا اسطى لو عرفوا هيبقى نصيبة طيب ماشي يلا سلام الله يخرب بيتك يا اخي ايه اللي دخلنا احنا قلت الشرطة المرة اللي تشاهدت شيت من رجلي فوركي على الأول اللي قابل راح أقول له حط لي الفطار زماني ولك الشهادة ماشي ماشي انت يا وليدة أبو اللي جابك لازم يعني تعمل لي الليلة في المكان وتفضحني في المنطقة ما أنا محضر لك الفطار يا أخو أنت راجل قرني انا قرني يا بنت الجزمة والله الفرخة المعفنة اللي بقالها 3 اشهر في التلاجة عشان يعزموا الناس يا ولي الولد كمان طلع بالشهادة دلوقتي وحاجة جامدة يعني يلا يا بنت الجزمة انا قرني ماشي هوريك على السرير بالليل يا مرة يا بنت الجزمة نتسى انا عايزك في حوار جوا بس ما تقوليش لابوي عايزني فيه جوا تعالي تعالي جوه تعالي ايه ده الولاد دخلوا جوه بص ده في حاجه الواد الواد خايف بص يابا انا مش هفضل اكدب كتير انا سقطت الكلام اللي انت بتقوله ده حقيقي انت سقطت يا لهوي ما تصوتيش يا ابويا بره اصبر اسكت ايه والفراخ المعفنه اللي بتلاقي ولا ننضفها للناس يابا فرخي دلوقتي وابو كل اللي مصحيني وضربني وبهدلني ويقول لي يا ليت الساعه عشان يا نهار اسود قولي له ان انا نجح وخلاص ومش مشكله بقى السنه الجايه هننجح يعني انت ما بقتش ظابط يا سنه سنه يا اولاد ده انا هنفخ ده ابوك هيفشخ اهو ايدك قلت هيفشخ صيت ده انا اللي هفشخكم انتوا الاتنين